صباحكم مبروك، صباح الخير عليكم. واحد الجو زوين اليوم مع الضبابة. الله جاية ل9 الصباح هاجي وباقي الضبابة سبحان الله العظيم. والله لا تلقى الماء. يلا بحالكم. لا تلقى الشتاء. رضوان يلا بحالك يلا. تلاقي معيش تهضر فيه. هادو كبير. يلا تحركوا. نبذة قصيرة الأعمال ديالي اليومي على طول أيام الأسبوع من الاثنين للسبت. هذا هو العمل الذي تعتبر الطالب المغربي في المغرب من بعد 16 عام ديال المعاناة، 16 عام ديال الدراسة. خرجنا منها الحمد لله بتجارب اللي هي تجارب زوينة وتجارب سلبية وراتنا الدنيا. رغم أنني باقي صغير في السن كونت أسرة الحمد لله، وذلك رجال الشي اللي في دماغي انايا والاراء القناعات ديالي ومجموعه من الاشياء. يعني حتى واحد ما تزز عليا انني نتزوج، داكشي كان بالاختيار ديالي الحمد لله. يعني كنشوف انه 16 عام القرايه ما جات من موراها والو، ما مشيتش للجانب الاخر اللي هو ديال الاكتئاب ونخرق مشاكل عائلتي ونبقى غير ناعس. بالعكس الحمد لله، بكل عزة وبكل شجاعة مشيت وكونت الأسرة ديالي الحالية اللي تتكون من الزوجة ديالي والابنة ديالي في عمرها 8 شهور الحمد لله عليهم الحمد لله. وكنتمنى من الله يرزقنا الجميع الذرية الصالحة، وذلك باش نخرجوا واحد الكتلة للمجتمع اللي هي كتلة تكون زوينة ونخليو اللي يترحم علينا من بعد الموت ديالنا. وباقي ان شاء الله تعالى ندير وليدات اخرين الى كتاب. وتحيه لكاع الناس. هذا هو العمل ديال واحد الانسان اللي عطى اكثر من جهدي وقفوا مع الوالدين ديالي ما عندهم ولا ما عندهمش. يعني ديما كاين انسان ديني الحمد لله. كنت غادي نخرج كاع اضطريت في واحد المده اننا نخرج من القرايه، وانما الاب ديالي ما بغاش. الحياة ديالي الدراسية في العطلة ديال 3 شهور الناس كيمشيو يرتاحوا من القراية، حنا لا. انا ومجموعة ديال الشباب اخرين كنمشيو نضطروا للخدمة والعمل في هذا المجال هذا. هادشي علاش عندنا عليه فكرة وكنخدمو فيه تيجينا اننا موالفينو. داكشي علاش خلينا مجالات اخرين وهادشي اللي لقينا نمشيو ما كاينش البديل. يعني هذا المجال هذا الضيعة الفلاحية العصرية بداو واحد المنطقة هنايا استغلوا دوك الأراضي وداروا فيهم هاد المشاريع بعدا عاونوا الناس نقصوا شوية من الحدة ديال البطالة، إلى أن هناك كاين سلبيات وفيها إيجابيات والحمد لله الحمد لله. المهم كنجيب نهاري اللي هو الثمن اليومي هو 73 درهم. 73 درهم يعني قاصحة شوية، وإنما كنصبرو الحمد لله كنقنعو تيجيب الله ما أحسن. وهذا ما كان هكاش ندوز نهاري من بعد المعاناة ديال الدراسة والحمد لله ما كنخليش ان راسي نضيع ونمشي لهاد الجانب نبقى فيه ولا هاد الجانب، انما كنزاوج ما بين العمل ديالي والدراسة ديالي. واخا ما يكونش عندي باقي تنقرا في التخصص ديالي حيت كنبغيه وعزيز عليا بزاف، ومرة كنطلع على الديداكتيك ديال التخصص الامتحانات التعليم اللي جايه ان شاء الله في شهر 11. ولكم جزيل الشكر وتحية من الأعماق. وخا كلمة شكر وتقدير قليلة في حقكم. وكنقدم التحية للأبوين ديالي اللي هما المساندين ديالي والزوجة ديالي. ونخليكم مع الفيديو، نتمنى هذا المحتوى يعجبكم.